دابا نعاودو نكررو قال لك un fabricant de piles électriques affirme que la durée de vie moyenne de son produit est de 170 heures. Un organisme de défense des consommateurs prélève au hasard un échantillon de pièces piles et observe une durée moyenne de 170 heures. Et un écart-type empirique de 30 heures. Peut-on assurer ce fabricant de l'unicité mensongère? قال لك effectue un test unilatéral. يعني هنايا دابا هاد الام ديالنا دابا باش غنريزونيو هنايا عكس ديال داكشي اللي بغينا. دابا حنايا عندنا في ليكزارسيس قال لك بلي لا دوغي دو في موين اي 270 اور. يعني انا اشنو بغيت ان ام ديالي تكون سوبيريور ل 170. يعني هذا هو الكا ايديال ديالي. انا كندير لو كونترير ديالو هو ام يكون انفيريور ل ام زيرو. او كا او زعما ما تفهمش لينونسي كنريزونيو بهاد ام هي ديالاش ديال اكس بار ديال ليشانتيون ديالنا كي دايره الي انفيريور لهاد 170. دونك ام انفيريور ام زيرو صافي. كما قلت ليكزارسيس قالت لك كنديرو لي هادو ديالنا H0 و H1 من بعد غادي نديرو لا فاليداسيون سوبوزيو كو H0 est vrai. Supposons que H0 est vrai. من بعد غنديرو لا فاليابل دو ديسيزيون. دابا في هاد لو كا il faut كنسوبوزي كنشوف واش سيغما كونو ولا سيغما انكونو. هنا عندي سيغما انكونو يعني اش غنمشي ندير؟ غنمشي لو كا ديال سيغما انكونو يعني غنمشي لا فاليابل دو ديسيزيون راهي مكتوبه هنايا. لا فاليابل دو ديسيزيون كلشي بقى في لاباج لقيتيه لا فاليابل. المهم هي لاباج 32 لو كا ديال كا ديال سيغما انكونو. فاليابل دو ديسيزيون هي عند كتكتبوا لينا هي اكس بار موان ام زيرو سور. راه كاين غلط هنايا في صحتنا البروفاتستيدي. هنا راه اس ايطوال ماشي اس. اشنو هي اس ايطوال؟ دابا هي في ليكزام ما عطاتناش اس هنايا عطاتنا اس ايطوال وبنات نمشي نحسب اس عاديه. راه كاينه علاقه بين اس وبين اس ايطوال. اش كتقول لك؟ بلي اس ايطوال او كاري كتساوي ان سور ان موان 20 اس او كاري. هادي راه علاقه كاينه. عطاتك هادي وبغيتي تخدم بهادي عطاتك هادي. المهم ديال العلاقه اللي كتحط لك اس ايطوال. اشنو هي اس ايطوال؟ هي ليستيماتور نون بيزي وهادي استيماتور بيزي ديال لا هادي سميتها لا فاريونس بالنسبه للكا ديال استيماتور نون بيزي وهادي بيزي. المهم حنا في هاد ليكزارسيس في الكور عطينا هنا اس وراه غلط. راه البروفاتستيدي صحاتها في التيلي قالت لنا بلي هادي راه اس ايطوال. المهم اس ايطوال اون فوا غنحسبها غيخرج ليا واحد لا فالور غتخرج ليا موان 3.97 حيت اصلا ان عندي اس ايطوال نضرب في ان سور ان موان 0 غتعطيني نضرب في ان موان 0 سور ان. لا عطينا اصلا عطاتنا اس. لا ماشي اس ايطوال عطاتنا اس. باش نجبدو اس غنضرب في ان موان 0 سور ان نضرب في ان سور ان موان 0 هاد لا فالور ونرفع هادي او كاري غتعطيني اس ايطوال ونضرب فيها الغاسين غتعطيني هنا. اون فوا غنلقى هاد لا فالور اكس بار عندي ام زيرو اصلا سوبوزي اش زيرو اي فغي غير باش تكون عندي هاد ام زيرو هي هاد 170. دونك غنحسب غتخرج ليا موان. دابا شنو خصني الباساج الاخر هو لانترفال. هي في لينونسي قالت لك عطيني لانترفال دو روجي. ما بغاتش منك لانترفال ديال لاكسيبتاسيون. باش كنجبدو لانترفال دو روجي هنايا عطيك شي حاجه مشروع هذا اللي فيهم الشراطي هنايا. هذاك هو لا زون ديال لاكسيبتاسيون. حنا كنقلبوا على الروجي يعني داكشي اللي ما دايراش فيه هاد الشريطات هكا. حنا في اش من كا؟ حنا في الكا ديال سيغما انكونو يعني حنا هنايا سيغما انكونو. حنا في لو كا ديال ام سوبيريور لاش ام سوبيريور ام انفيريور ام زيرو. يعني حنا هنايا يعني ملي غنجبدو
غنحددو لا فالور غنجيو من موان لانفيني حتى لاش حتى موان تي ديال ان موان الف يعني الانترفال ديالنا هو اش من موان لانفيني حتى لاش حتى موان تي. المهم هو من الاحسن تكتبوهم حيت هنا الزيرو فين كاين هي هنا ما دايراش كاين اللي ما كيبانش ليه هاد الموان هنا راه الزيرو كاين هنايا دابا الشيما اللي عطينا الزيرو هنا عطينا هنايا واحد الموان تي داير لنا هنايا حنا كنقراو هنا يعني من موان لانفيني حتى لاش ديال موان تي ديال ان موان الف هذا هو لا ريجيون دو روج هاد لا ريجيون دو روج باش نجيب هاد ستي ديال ان موان الف هاد ستي ديال ان موان الف بلا لوا ستودنت ولكن ب ان موان 1 هو الدوغري ديال ليبرتي يعني غنمشي للطابلو ديال غنمشي للا لوا ستودنت غنحسب هي عطاتني شحال عطاتني الفا هي عطاتنا الفا هي 0.01 يعني غنمشي نحسب 1 موان الفا يعني 0.99 وغنمشي للا لوا ستودنت وغنقرا في لاكاز ديال 1 موان الفا 0.99 شحال عندي ان عندي 100 يعني غنمشي نقرا في اش غنقرا في ان موان 1 شحال هي ان موان 1 عندي هي 99 ما عنديش 99 هنايا يعني غنقرا في 100 اون فوا كديباس اون فوا ما كتلقاش ان موان 1 قرا في ان صافي غنلقاو الا درتي 100 مع 0.99 غتعطيك لا كنديرو الانتربريتاسيون لا ما كنديروش الانتربريتاسيون هنايا لا هي قالتها لنا في الكور قالت لنا لا فالور ديال لي دوغري ليبرتي اون فوا كنديباسي ليك بالنسبه لهاد الطابلو في حيت هذه خدمته في التيدينت قالت لنا غنقراو عوض حيت لا فالور شوفي لا فالور اللي كاينه بين 100 وبين كاينه بين 99 بين 90 كاينه جوج كاينه 2.63 16 واخرى 2.62 59 قالت لنا هاد لي دو فالور قراها قرا بالبعضياتهم ما كاينش علاش نديرو لانتربولاسيون قالت لنا يقراوها في 100 هي اللي قالتها المهم هادشي انا اللي باش خرجت انا ليكزام زعما ما عرفت غنديرو راه خرجت لنا 2.3 2.6 المهم هذه هي سميتو دونك شنو هو الانترفال ديالنا هو من موان لانفيني تاع موان 2.62 دابا اش غادي غنشوفو هاد الستي ديالنا كي دايره هنايا هاد الستي ديالنا كي دايره الى بارتي لهاد لا ريجيون هذا نسميوه مثلا هو اوميغا اون فوا هاد الستي الى بارتي لاش لا ريجيون دو روجي دونك اشنو دونك هنايا H0 est rejeté et j'accepte H. C'est vrai. Ça fait l'exercice ديال السميتو ودابا un problème فيه نخلص فيه لي تيست وفيه لي انترفال دو كونفيرونس هو اللي غنخدمو من بعد لا هي اللي كان ريزون نورمالمون ولكن هي السؤال كتبات لك قال لك بريسيزي لي زيتاب بوزي لي هيبوثيز دوني لا فاريابل دو ديسيزيون كالكولي لا ريجيون دو روجي اي كونكلور هي اللي طلباتها منك ليكزام كامل اللي حطت لنا ما عمرها ما طلبت منا لاكسبتاسيون كلشي روجي صافي ما البروبليم وانت من 15 راه معايا في جوج تمارين غنخدمو جوج اللي بقاو فيهم بروبليم في الاول قالت لنا on se propose d'étudier
la durée d'un trajet effectué par les différents bus d'une ligne donnée. Il est souhaitable que le temps de trajet soit le plus court possible. Sur un échantillon, sur un échantillon de n كتساوي 29. La durée moyenne de vie est de 10.76 avec un écart type S هو اش هو 3.09. A. Calculer l'intervalle de confiance pour la durée moyenne du trajet au seuil 0.01. Donc alpha il y a 0.01. قال لك بغات l'intervalle de confiance pour la durée moyenne. يعني اشنو؟ une fois كتهضر لك على l'intervalle de confiance ديال شي durée moyenne يعني حنا حصلنا ثاني. يعني بغات l'intervalle de confiance pour estimer pour l'espérance. عندنا دابا حنا هنايا كنبوزيسيوناو في دو كان، يا اما سيغما كاري كونو يا اما سيغما كاري انكونو. قبيله بقينا سيغما كاري بقينا سيغما كونو، هنا كي دايره سيغما هنا سيغما انكونو. دونك حنا غنخدمو في هاد الانترفال. دونك الانترفال دو كونفيونس ديالنا هو اكس بار بلوز او موان بي الفا راسين ديال اس كاري سور ان موان. حنا في لو كا ديال ان كي دايره انفيريور ل 30. دونك هاد دابا كلشي هنا عندي يكون عندي اكس بار عندي اس كاري عندي ان موان زان. بقى لي هاد تي الفا هاد تي الفا غنجبدو باش غنجبدو بلا لوا ستودي من الطابلو غنحسبو اش 1 موان الفا سور 2. شحال غيعطينا نشوفو الطابلو. المهم هو هي باش نقول لكم كاين واحد المشكل في هاد لا لوا هادي، حيت هاد لا لوا ستودنت هاد لاطاج فيها غير الفا وفيها 1 موان الفا، ما كايناش واحد لاكاز ديال 1 موان الفا سور. هي قالت لنا هي في الاعوام اللي قبل كانت كتعطي واحد لاطابل ديال لا لوا ستودنت فيها هي ديال 1 موان الفا سور. هاد العام ما عطاتهاش وقالت عليها البروفا في التيلي، يعني في ليكزام عطاتنا كاع لي فالور ديال ام كبر من 30. يعني كلشي ما عمرنا خدمنا بالستودنت، كلهم خدمنا باش خدمنا بلا لوا نورمال. يعني بين او كا او كتكون عندك هاد ان عطاتنا في ليكزام 100 دونك ان كبر من 30 ما باقيش كتخدم بلا لوا ستودنت. كيوليو اي فالور درتي لانتربولاسيون حماقيتي هنا راه كيخرج لك لا ميم فالور بلا لوا نورمال. يعني حنا في هاد لو كا 1 موان الفا سور 2 هي 0.995 غنمشيو نقراوها في 1 موان الفا. هادشي اللي درت في التيدي، ولكن الا جيت عند لاطاب اللي ناقصانا ها هي هاد لاطاب هي فاش كنقراو 1 موان الفا سور 2 فيها لا فالور اكزاكت فيها 0.995. اما لاطاب ديال 1 موان الفا فهي 0.99 غتلقى لا ميم فالور. نفس هنا كي الاخرى غير مفوتين بجوج ارقام ورا الفاصله، هذيك ناقصه وحده زايده. يعني حنا غادي نشوفوا في 1 موان الفا غنمشيو نقراو في 1 موان الفا لا لوا ستودنت غتخرج لنا 0.99 مع اش مع ان موان زانيه 120 غتخرج لينا تي الفا فيها 2.7633. الا قرينا هاد لاطاب هادي غيخرج لنا 2.763. يعني راه ما كاين حتى فرق. يعني يسوفي الا عطاتنا ان صغر من 30 ان صغر من 30 حسب 1 موان الفا سور 2 ونقراوها في 1 موان الفا صافي. اون فوا لقينا تي الفا صافي راه جبنا عطاتنا اكثر من كبروا من 30 نورمال عادي. غتمشي للطابل ديال لا لوا نورمال وغتجبد 0.995 هاد 99 غدير على الانترسيكسيون مع 0.05. راه حتى هي شحال فيها هنا فيها 2.5700 غتكونوا شويه. هذا هو السؤال الاول ديال البروبليم. هذا هو المشكل. حتى هنايا صافي باين اللي مازال ما فهمش شي حاجه ولا ما عرفش يقرا شي طابلو. واش كنقولوا اصلا على 1 موان الفا سور 2؟
1 moins alpha sur 2 1 moins alpha تدخل بالضرب في داخل عيد على داكشي فهمتي المهم هي على حسب هادشي اللي تتبعي القاعده راه هي عارفه بلي راه ناقصه على الطابله كتعرف البروباسيتي قالت لك تيستي ليبوتيز H0 هنا في هاد لو كاع عطاتنا هي ليبوتيز عطاتنا تيستي قالت لك ليبوتيز H0 سيغما كاري كتساوي سيغما 0 او كاري كونتر H1 هي H سيغما كاري كبر سيغما 0 او كاري قالت لك او ريسك alpha كتساوي 0.001 دوني لا فاريابل دو تيست كالكولي لا ريجيون دو ريجون اي كونكلور يعني حنا غنمشيو الكور غنمشيو لاش التيست دو فاريونس هاي غنمشيو للتيست دو فاريونس باج 33 في اش 0 هي هذه هي لا فالور ديال اش 0 غندير لها حطات لي ليبوتيز غندير لها هنا سوبوزون اش 0 اي فري من بعد اون فوا كنسوبوزيها كنحط لا فاريابل دو ديسيزيون شحال هي هنا لا فاريابل دو ديسيزيون هي ان اس كاري سور سيغما كاري سيغما كاري ان اس كاري سور سيغما كاري ان عندنا 29 اس كاري عندنا سيغما كاري راه قالت لنا سيغما كتساوي سيغما 0 باش راه عطات واقيلا لا فالور ديالها افيك قالت لك سيغما 0 كتساوي 2 كتساوي 2 مع 3 عطات فيها 3 مع سيغما كتساوي سيغما 0 كتساوي 3 وكاري المهم هادشي اللي عطات ليا في لينونس عطات هاد لي زيبوتيز يعني ما بغاتش كاع تفكر فيهم من بعد عطاتك لو ريسك عطاتك سوبوزيتي لي فري حسبتي لا فاريابل دو ديسيزيون من بعد ما كتحسبوا لا فاريابل بغات اش بغات لا ريجيون دو ريجي غنمشيو لا ريجيون دو ريجي عندنا اش من تيست هنايا عندنا سيغما كاري كبر من سيغما 0 يعني غنمشيو لو اللي ما فيهش لي زاشور يعني غنقراو منين غنقراو من ديال الفا 1 موا الفا 1 موا الفا حتى لاش كتبس شنو هي هادي هي لا لوا شيدو المهم ملي كنقراو هاد لا لوا حتى هي من لاطاب باش نحدد هادي غنحطها من لاطاب هاد لاطاب هي اللي فيها ملي كنقراوها المهم هي لاطاب دو ديستريبيسيون هاد لاطاب غنمشي نحسب 1 موا الفا 1 موا الفا هي اش عندك الفا هي 0.01 1 موا الفا هي 0.99 غنمشي ل 1 موا الفا ونقرا في 0.99 وغنمشي لاش لان موان 0 عندي شحال عندي 29 دونك غنقرا في 28 غتعطيني 0.99 على 28 هي 48 فاصلة 28 اللي ما بقاش يقولها 48 فاصلة 28 نسميو هذا هو واحد اوميغا كي دايره هاد ان اس كات باش 6 خرجت ليا 30.9 كي دايره هاد لا فالور هنايا هاد لا فالور هاد لا فاريابل دو ديسيزيون هاد لا فاريابل اللي هي مثلا ديك n'appartient pas oméga يعني اشنا هي لا كومبليسيون تاع لي جون صافي on accepte H0 المهم هادي هي لا بارتي الاولى باقي لا بارتي الثانيه ديال البروبليم قالت لك on considère que l'écart sigma كيساوي 3 pour un échantillon de 29 agents et de durée moyenne à chaque fois c'est la situation. Sigma, la question clé, sigma qui s'appelle delta, n qui s'appelle 29, x bar qui est à chaque fois c'est la situation. Pouvant alors considérer au seuil de alpha égale à 0,05 que la durée moyenne du trajet est de 10 minutes. Et effectuer un test unilatéral. Que la durée moyenne du trajet est de 10 minutes. يعني supposer que
ام كتساوي لك ام زيرو كتساوي لك 10 ملم. اش بقى هنايا مثلا قالت لك يونيلاتيرال يعني يا اما كبر يا اما صغر. دابا حنا ما عرفناش واش كبر ولا صغر، اش غنريزوني على اكس بار مع هادي كي دايره ليا اكس بار كبر سوبيريور، يعني اش غادي نحط هنايا غنحط ام سوبيريور لام زيرو. صافي فاهمين هنايا؟ هذا حيت عندي هنايا في هاد لو كا عندي سيغما كاري الي انكون، دونك هذا هو الانترفال باش نخدم. كاين عندك دو كا ماشي لي تيست، راه في هادو راه لي زانترفال دو كونفيونس لي شانتيون، حيت عطاتك السؤال الاول على لي زانترفال دو كونفيونس، السؤال الثاني على لي تيست. شنو هو هاد الريجيون؟ عندي لاكسبتاسيون هي هادي، لا راه نمشي فين خدامه في سيغما كاري كبر، يعني غنخدمو هنايا. بالنسبه لهادو هما لي زيبوتيز غنديرو سوبوزون كو H0 il est vrai ونكملو بقات لنا لا فاريابل دو ديسيزيون. غنرجعو للدرس اللي كنا خدامين فيه. عندنا لو كا ديال اش، دابا كنا قبيله خدامين في سيغما انكون، دابا في لو كا ديال اش ديال سيغما الي كونو، الا كانت عندي سيغما كونو اش غادي نمشي غنحسب لا فاريابل دو ديسيزيون. لا فاريابل دو ديسيزيون ديما كنقارنو اكس بار مع ان زيرو ديالنا كنحطو الكونديسيون هادي الا قادر تفهم لي نونسي وقادر تديتيكتي هاد الهيبوتيز بلا ما تريزوني على هادي، ولكن راه كتعطيك نفس الحاجه، كتعطي حاجه صحيحه، ريزوني بلا موين ديال لي شونتيون مع لا موين اللي عطاوها لك هما صافي. هاد لا فاريابل دو ديسيزيون تبعونا اش كتبوا لك، لا فاريابل دو ديسيزيون هي اكس بار، شحال هي لا فاريابل دو ديسيزيون هي 10.66. حنايا في اش من الكا ديال ام كبر من ام زيرو تيست يونيلاتيرال اشنو طلبت منك لا ريجيون دو روجي. انا ما طلبت منها والو، يعني نديرو ريجيون داكسبتاسيون، ما طلبت منها والو دونك نديرو لاكسبتاسيون. شنو هاد لا ريجيون سميها عاود اوميغا هي اش، فين كاينه لاكسبتاسيون هنايا جايه من موان انفيني حتى ام زيرو بلس او 1 moins alpha sigma sur racine de n. ياك هادي باش كنجبدوها هي الكونتين ديال لا لوا نورمال دو بارامتر 0 1 على بارامتر 1 moins alpha. شحال عندي الفا 0.05، دونك شحال هي 1 moins alpha هي 0.95. ايوا نجيو للكونتين ديال لا لوا نورمال نقراو 0.95 ها 0.95 معها الزيرو. شي الا مشيتي قريتيها مع الفوق غتعطيك واحد لا فالور خاطئه، خصك تقرا هنا مع هنا، يعني 0.95 عطاك واحد، كتعطينا بلي هاد او 1 moins الفا هي 1.6444 صافي. اون فوا لقيت هاد او صافي راه غادي نحسب الانترفال. عندي سيغما ديجا، عندي راسين دو ان، عندي ام زيرو هي 10، عندي صافي هادشي اللي بقى خاص. عندي واحد عندي 0.95 ها 0.95 شنو هو الرقم اللي من ورا الفاصله؟ زيرو. هذا حيت حنا عندنا 3 من ورا الفاصله، فهمتي؟ هنا الا قريتي مع هذا الصفر غيخرج لك واحد لا فالور غلط، خصك تقراي مع هذا الشيء ديال ها الزيرو فين يعني هي لا كولوم الاولانيه مع لا لين ديال 0.95 ها هو 1.6444 صافي. اون فوا خرجنا هذا الى حسبنا الانترفال غيخرج لينا الانترفال فيه من موان لانفيني حتى ل 10.91. كي دايره اكس، كي دايره هذا اكس بار، كي داير هذا التي ديالنا، هذا التي il appartient لهاد اوميغا ديالي وهادي اش هذا لا ريجيون ديال لاكسبتاسيون. دونك اشنا هي كونكلوزيون دونك H0 اي اكسبت صافي. هادي راه هي مشيت قريت في 1 moins alpha في اش طابلو ديال لا ماشي
1 moins alpha هي 0.99 هاي 1 moins alpا 0.99 مع n moins 1 شحال هي 28 صافي. السؤال الاخراني هذا ما بقاش قال لي calculer la probabilité d'affirmer que لا انا قال لي calculer calculer la probabilité d'affirmer que la durée moyenne est de 10 minutes. La durée moyenne de 10 minutes, H0 il est vrai. T appartient à oméga. La probabilité d'affirmer que la durée de vie moyenne est de 10 minutes, sachant qu'elle est de 12 minutes. La probabilité de 10 minutes, donc T appartient à oméga. Sachant que M0 est 12. Le moins il faut bêta. Le moins il faut bêta. La bêta donc la probabilité T appartient à oméga sachant que M0 est 12. Donc je vais dire il y a la probabilité ديال X bar تكون inférieure ل 10.91 sachant que M0 كتساوي 12 ماشي M0 M كتساوي 12 كتساوي 12 دونك هنايا اش غيخصني ندير دابا انا باش نلقى هاد لا فالور ديالي خصني نوض بحال نرد هادو البارامتر 0 و 1 حيت دابا دوك لي طابل ديال لا لوا نورمال يسون نورماليزي دو بارامتر 0 و 1 يعني ديجا خصني نردها علاش ريدويت يعني خصني ندير لا بروبابيليتي ديال x bar moins m0 moins m0 moins m sur ça تكون لي inférieur ل h نفس الخدمه غنخدمها هنايا يعني 10 فاصله ناقص m غتعطيني ناقص 1.95 ياك هاد لا فالور ديال هي h هي 1 moins la probabilité ديال x bar moins m sigma sur racine de n qui دايره inférieur ل 1.95 هذه هي h هي غنمشي للطابلو ديال لا لوا نورمال هانتوما عندي واحد لاطابل ديال لا لوا نورمال هي الاولانيه ياك غنمشي نقلب على اش على لا فالور ديال 1.95 عندك 1.9 دير لها لانترسيكسيون مع 0.05 غتخرج ليك واحد لا فالور غتخرج ليك 0.97441 دونك هذه هي لا بروبابيليتي علاش كتخلي ملي كنرجعو كاين شي اكساسيون اشنو هي دابا هاد رديتها ريدويت بحال ام هاد 12 صافي دابا لا كيسيون قال لي calculer la probabilité ياك d'affirmer que la durée de vie moyenne est de 10 minutes يعني خص يكون عندي داك h0 فري يعني خص تكون عندي x كي دايره انفيري كتنتمي لداك الانترفال دونك انفيريور ل 10.91 قال لك sachant qu'elle est de 12 minutes يعني sachant que m est de 12 minutes يعني اش خصني ندير هنايا هاد x ماشي ريدويت خصني نردها ريدويت يعني غنقص منها m ونقسم على اش على سيغما سور راسين دو ان هكا كنردوها ريدويت اون فوا غنردها ريدويت نفس الخدمه اللي انا غنديرها لها جات لي هاد الفالور انا في هاد الطابلو ما عنديش لي فالور كنقراش لي فالور نيجاتيف عندي قال لك بي دو موان او هي 1 موان بي دو او ايوا داكشي اللي درنا تما هادي راه هي باش راه هي باش 10.91 ناقص 12 مقسمه على لي كارتيب اللي كان عندي على راسين دو صافي اون فوا لقيت هاد لا فالور جبت لا فالور ديال لا بروبابيليتي من هاد الطابلو هذا صافي المهم هذا راه اكزامبل 2016 كاملو هادشي اللي درت فيه غنزيدو واحد اكزرسيس واحد ولا ما عرفت جوج اللي زدتهم في ليكزام ديالنا صافي راه غنكون خدمنا ليكزام كامل راه ليكزام ماشي مشكل طويل يعني خص هادشي تصوير تعاودي تخدم وصافي
l'exercice اللي راه معاود هذاك الفا موان زان راه هو l'exercice ديالنا هنايا بقى هذا هو اللي فيه داك لا كونفيرجونس ولا ماشي كونفيرجون. عطاتنا عطاتنا اف دو اكس هي هي 3 اكس كاري سور تيتا. قالت لي كالكولي ليسبيرونس دو اكس وكالكولي ليها لا فاريونس دو اكس. ليسبيرونس دو اكس قالت لك ساشون كو اكس محصوره بين 0 وبين 3. المهم باش نربحو راح يتغير لي كالكول ندوزو اللي صعابين. يعني هنايا غنحسبو اش غندير لانتيغرال من موان انفيني بلس انفيني ديال اكس اف دو اكس دي اكس غيعطيني 3 على 4 كذا. المهم ابخي لي كالكول لا فاريونس هي اش هي ليسبيرونس دو اكس كاري موان ليسبيرونس دو اكس دو تو او كاري. ابخي حتى هي لي كالكول باش تعطيني 3 على 80 دقيقة او كاري. المهم هذا هو السؤال الاول. انا السؤال الثاني اللي مهم هو قالت لك calculer, déterminer un estimateur Tn de θ par la méthode des mots. يعني la méthode اللي درنا قبيل باش نحددو ان استيماتور بهاد لا ميثود اش كنديرو x بار هي ليسبيرونس دو x شحال خرجت لي 3 على 4 θ. اش كيعطيني ان θ كتساوي 4 x بار سور 3. دونك كتكتب لها دونك Tn اللي هو الاستيماتور ديالك هو 4 x بار سور 3. ها الاستيماتور جديد هو الاول اللي خصنا نلقاو. من بعد السؤال هو واش إلي سون واش إلي كونفيرجون وجوستيفيي فوتر ريبونس. باش كندرسو واش بيي ولا كونفيرجون كنحسبو ليسبيرونس خصنا نلقاوها كيساوي لي نيت ثيتا. خصني نحسب لا فاريونس نلقاها طون فيغ زيرو. غنحسبوهم بجوج وغنلقاهم. عندنا ليسبيرونس دو تي ان اش قلنا هي ليسبيرونس ديال 4 على 3 اكس بار. هي 4 على 3 ليسبيرونس دو اكس بار. وقلنا بالليسبيرونس دو اكس بار هي ليسبيرونس دو اكس. دونك 4 على 3 ليسبيرونس دو اكس. شحال ليسبيرونس دو اكس خرجت لينا هي 3 على 4 ثيتا. دونك 3 على 4 ثيتا غتعطيني كتساوي ليا ثيتا. دونك إلي سون بالنسبة للكونفيرجونس واش خصني نحسب لا فاريونس دو تي هي شحال. دونك هي لا فاريونس ديال 4 على 3 اكس بار هي 4 على 3 او كاري لا فاريونس دو اكس بار. شحال قلنا على لا فاريونس دو اكس بار هي 1 على ان لا فاريونس دو اكس. نديو ان طون فيغ لانفيني شحال غيخرج لينا اش غيمشي لنا هادشي لزيرو. دونك إلي كونفيرج. عفاك بقى هذيك ليسبيرونس اللي كتساوي 3 على 4 قداك تسطرو لأن في الانتيغرال. هادي شحال غتخرج؟ كتبقى 3 حسب اللي جا كاري. هانت نحسبوها هي الانتيغرال من 0 ثيتا ديال 3 اكس على بيسونس 3 على ثيتا. ايوا هي اكس على بيسونس 4 على 4 مضروبة في 3 على ثيتا من 0 ثيتا. هي ثيتا أس 3 وتعطيني هنا ثيتا أس 4 مع هاد لا راه لي نونسي اللي غلطت فيها ثيتا أس 3 عاد نمشي لنا هنايا ثيتا أس 3 لي نونسي اللي غلط. صافي واش هادشي المهم صافي هذا هو التمرين سميتو التمرين اللي كيف نسموه التمرين هو جديد لهذا باش نستعملو لا فاريونس ديالنا هو وكلا هو احد التمارين ديال لا فاريونس. قالت لنا انترفال بور سيغما كاري. دونك exercice 5 examen 2018 المهم قال لك pour estimer la précision d'un thermomètre on réalise sans mesure. يعني قال لك on réalise sans mesure يعني n égale à 100 mesures. قال لك indépendant de la
température d'un liquide à 20 degrés. Les observations XI ont donné une variance empirique V كتساوي H 0,11. On admet que la variable température suit la loi normale de paramètres nu كتساوي 20. يعني قال لك كتسوي la loi normale de paramètres nu كتساوي 20. قال لك donner une estimation par intervalle de confiance de 95%. يعني H يعني 1 moins alpha هي 0.95. De la précision de ce thermomètre. يعني بغات l'intervalle de confiance باش نestimer H la variance هذه باش نestimer une variance. باش غنestimer la variance عندنا l'intervalle de confiance اللي قلنا هو n s carré sur v alpha ياك. ولكن كاين واحد المشكل هذا هو اللي قلت لك كاين كواحد اخر هو اللي حطيت في 2018. دابا في هذا الكور ديالنا جات وكتبات لينا باللي الا ما كانش عندك الا عطاتك في لينونسي في وما عطاتكش اس كدير واحد الحاجه كتعوض هذيك اس ديالك بفي هذه اللي عندك. ولكن ديك في الفا ونو الفا ما كتبقيش تجبدهم بالدوغري دو ليبرتي ان موان كتولي تجبدهم بالدوغري دو ليبرتي ان. دابا نوريك كيفاش كيتقرا في الطابلو. المهم هذه هي لا سول ديفيرونس. يعني هنايا لو كا فاش تعطيك عوض ما تعطيك اس عطاتك في هادشي كيبقى نفسه. عوض ما تقرا هنا ان كتولي كتقرا ان موان هنا كتولي كتقرا ان هاد دو صافي. لا اس ديال ليشونتيون اس ديال ليشونتيون. دابا في هاد لو كا فاش كتبات في لينونسي كتبات les observations ont donné une variance empirique. يعني عطاتك la variance empirique ما عطاتكش la variance ديال l'échantillon directement. parce que variance V يعني اش غنمشي ندير انا غنمشي نحط l'intervalle اللي غنخدم فيه هو اش هو n v carré sur v alpha ou n v carré sur nu alpha. هذا هو الانترفال اللي كتخدم عليه هي هاد v. عندي بقى لي المشكل v alpha و nu alpha. هاد في الفا و ميو الفا باش غنجبدوهم غنمشي نحسب 1 موان الفا سور 2 ونحسب الفا سور 2. غنحسب 1 موان الفا سور 2 و الفا سور 1. شحال عطاتني 1 موان الفا سور 2 0.975 عطاتني 0.025. نعم نمشي بكار طب كيف تسوي اسكار في قولي له اسكار بلاتي اس كاري au lieu de يعني هنايا غنحط فيه صافي. راه نفسه زعما هي على حسب ليش ما عطاتك اشنو هذاك كيجيب لي شويه راه غادي زعما بحال ايتي. اي ولكن زعما ما كاينش شي علاقه كتربطوا بحال اس اطوال مع اس كاينه ان سور ان موان فهمتي. هذه ما كايناش علاقه شي هاتي لا فاريونس لا في هي لا فاريونس امبيريك و اسكار هي ديال ليشونتيون. المهم هاد في الفا و الفا حسبنا 1 موان الفا حسبنا الفا سور 2 وغنمشيو لهاد لا طابل ديالنا. بالنسبه لهنايا غنمشيو للطابل هنا ديما ديال الوا هاد الطابل هادي ياك كنمشيو كنقراو قلنا حسبنا 1 موان الفا سور 2 وحطينا الفا سور راه حطيت 1 موان الفا سور 2 0.975 وحطيت الفا سور 2 هي 0.025. غنمشي عوض ما كنا كنخدموا في لي دوغري دو ليبرتي ان موان 1 دابا غنحسب ان ديالي هي 100 يعني غنمشي لهاد لاطابل في 100 راه ما كايناش عطاتنا 100 حدات لينا هي الطابلو هي في 30
وقالت لنا في الكور باللي ليكزام ما غاديش ديباسي، حيت ثاني الطابل ديال داك العام كان فيها حتى لحد 100، هنا ما عطاتناش حد 100. المهم حنا نديرو باغ اكزومبل عطاتنا هنا 29 مثلا، اي باغ اكزومبل باش نقراو في هاد الطابل عطاتنا مثلا 29، غنمشيو ل 29 ما غنمشيوش نقراو في 28 غنقراو في 29. كون عطاتنا اس غنمشيو نقراو في 28، ما هنا غنقراو في 29 غنمشيو نقراو في 29. ولكن واش غنقراو في ان موا الفا ولا غنقراو في الفا؟ ديما كنقراو في ان موا الفا. حسبتي هنايا ان موا الفا سور 2 غتقرا في ان موا الفا، حسبتي الفا سور 2 غتقرا في ان موا الفا. صافي هاد لاطاب ديما كنقراو في ان موا الفا، سواء حسبتي هادي سواء هادي. يعني 0.975 غنقراها في لا لين الاولى، وهاد 0.025 نقراها في لا لين الاولى. لا طابل ستودنت قالت لينا ديما اي فالور كيفاش كنبغيو نجبدو هاد ان موا الفا سور 2 ولا في لو كا ديال لي زانترفال دو كونفيونس. لا على هادي كنقول ستودنت لا ستودنت على حساب عندك ان موا الفا تقري في ان موا الفا، عندك ان موا الفا سور 2 هي غلط منها انها هي ناقصه الطابل ديال ان موا الفا سور 2 قراي في ان موا الفا. اما شوفي في ليكزام عطاتنا ان سوبيريور ل 30 كي قلت قبيله، يعني كل ما نقراو في النورمال غنخدمو بلا لوا نورمال ما نخدموش بالستودنت كاع. دابا حنا كندويو كنهضروا على شي دو كسي دو هذيك السنين غنقراو ديما هاد لا فالور غنقراو في ان موا الفا وهاد لا فالور حتى هي في ان موا الفا. يعني غنمشي في الكال الاول 0.975 ها هي غندير لها انترسيكسيون مع 29 غتعطيني 45.72 ونعاود نمشي 0.025 غنمشي 0.025 ها هي ديت هنايا وغندير لها عاود الانترسيكسيون مع 29 وغتخرج ليا هي هو ما تخلطوش في هاد ميو الفا وفي الفا. ديما هاد في الفا راه في الفا هي اللي فيها ان موا الفا سور 2. هي باش تعرف راسك غلط هذيك هي الكبيره، في الفا هي الكبيره ونيو الفا هي الصغيره. سي بون ياك ما بقاش هادو هما باش كنجبدوهم هو اللي وريتك دابا اللي كتجبدهم بالطابل. لا ان ايكال لا راه قلت لك هي ناقصينها لي فالور في الطابل. هي قالت لي في ليكزام مادام ما عطيتكمش الطابل حتى لحد 100 غنعطيكم لي فالور سميتو. المهم راه هادشي اللي كاين بالنسبه المهم راه خدمنا زعما تقريبا كاع لي زيكزامبل اللي كاينين. بقات هادي ديال لا بروبورسيون راه نفس الحاجه كتعطيك لا بروبورسيون كتجبد لا نورمالمون راه هي ساهله. صافي راه تقريبا هادشي اللي كاين. غتانتربولي الا ما لقيتيهاش حيت شوف كتعطيك دي فالور كاينين فراسك هي ليكزام ديالها كامل ولا لي زيكزارسيس لا في الكور حتى حاجه ما تانتربولات لي فالور اكزام وكتعاود لي فالور. راه الا مشيتي ودرتي فلوغيس على التمارين اللي خدمتي غتلقى كتعاود لك نفس هذا الطيح عليهم نفسه. المهم هادشي اللي كنت شكرا ما كنت